أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ومن الليل فتهجد به، أي قم بعد نومك، والتهجد لا يكون إلا بعد النوم. يقال تهجد إذا قام بعدما نام، وهجد إذا نام. والمراد من الآية قيام الليل للصلاة، وكانت صلاة الليل فريضة على النبي صلى الله عليه وسلم في الابتداء، وعلى الأمة لقوله تعالى: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. ثم نزل التخفيف فصار الوجوب منسوخا في حق الأمة بالصلوات الخمس، وبقي الاستحباب. قال الله تعالى: فاقرأوا ما تيسر منه. وبقي الوجوب في حق النبي صلى الله عليه وسلم. وروي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث هن علي فريضة وهن سنة لكم: الوتر والسواك وقيام الليل. قوله عز وجل: نافلة لك، أي زيادة لك، يريد فضيلة زائدة على سائر الفرائض فرضها الله عليك. وذهب قوم إلى أن الوجوب صار منسوخا في حقه كما في حق الأمة، فصارت نافلة، وهو قول مجاهد وقتادة، لأن الله تعالى قال: نافلة لك، ولم يقل عليك. فإن قيل فما معنى التخصيص وهي زيادة في حق كافة المسلمين كما في حقه صلى الله عليه وسلم؟ قيل التخصيص من حيث إن نوافل العباد كفارة لذنوبهم، والنبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فكانت نوافله لا تعمل في كفارة الذنوب، فتبقى له زيادة في رفع الدرجات. عن المغيرة بن شعبة قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة، فتوسدت عتبته أو فسطاطه، فقام فصلى ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين، ثم صلى ركعتين دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر، فذلك 13 ركعة. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها: كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان؟ فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 3. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة، يسلم من كل ركعتين ثم يوتر بواحدة، فيسجد السجدة قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه، فإذا سكت المؤذن من أذان الفجر وتبين له الفجر قام فركع ركعتين خفيفتين، ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للإقامة فيخرج. وبعضهم يزيد على بعض. أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه. حميد. الروايات، يعني الروايات، في الروايات يزيد بعضهم على بعض في رواية الحديث. نعم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما كنا نشاء أن نرى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل مصليا إلا رأيناه، ولا نشاء أن نراه نائما إلا رأيناه.
وقال: كان يصوم من الشهر حتى نقول لا يفطر منه شيئا، ويفطر حتى نقول لا يصوم منه شيئا. قوله عز وجل: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، عسى من الله تعالى واجب، لأنه لا يدع أن يعطي عباده أو يفعل بهم ما أطمعهم فيه. والمقام المحمود هو مقام الشفاعة لأمته، لأنه يحمده فيه الأولون والآخرون. عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي أن تكون إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي دعوة مستجابة، وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي، وهي نائلة منكم إن شاء الله من مات لا يشرك بالله شيئا. عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يحبس المؤمنون يوم القيامة حتى يهتموا بذلك، فيقولون: لو استشفعنا إلى ربنا فيريحنا من مكاننا، فيأتون آدم فيقولون: أنت آدم أبو الناس، خلقك الله بيده وأسكنك جنته وأسجد لك ملائكته وعلمك أسماء كل شيء، اشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا، فيقول: لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب وأكله من الشجرة وقد نهي عنها، ولكن ائتوا نوحا أول نبي بعثه الله إلى أهل الأرض، فيأتون نوحا فيقول: لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب سؤاله ربه بغير علم، ولكن ائتوا إبراهيم عليه خليل الرحمن، قال: فيأتون إبراهيم فيقول: لست هناكم، ويذكر 3 كذبات كذبهن، ولكن ائتوا موسى عبدا آتاه الله التوراة وكلمه وقربه نجيا، قال: فيأتون موسى فيقول: إني لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب بقتل النفس، ولكن ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وروح الله وكلمته، فيأتون عيسى فيقول: لست هناكم، ولكن ائتوا محمدا عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، قال: فيأتون فأستأذن على ربي في داره فيؤذن لي عليه، فإذا رأيته وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله أن يدعني. ايش؟ يقول هنا استأذن علي ربي في داره. لا أعلم معناها. نعم. نعم. فيؤذن لي عليه، فإذا رأيته وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله أن يدعني، ثم يقول: ارفع رأسك يا محمد، وقل تسمع، واشفع تشفع، وسل تعطى. قال: فأرفع رأسي فأثني على ربي بثناء وتحميد يعلمني، ثم أشفع فيحد لي حدا فأدخلهم الجنة. وقل ربي أدخل. هذه رواية مثلها. قوله عز وجل: وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. والمراد من المدخل والمراد من المدخل والمخرج الإدخال والإخراج، واختلف أهل التفسير فيه، فقال ابن عباس والحسن وقتادة: أدخلني مدخل صدق المدينة، وأخرجني مخرج صدق مكة، نزلت حين أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة. وقال الضحاك: وأخرجني مخرج صدق من مكة آمنا من المشركين، وأدخلني مدخل صدق مكة ظاهرا عليها بالفتح. قال مجاهد: أدخلني في أمرك الذي أرسلتني به من النبوة مدخل صدق الجنة، وأخرجني من الدنيا وقد قمت بما وجب علي من حقها مخرج صدق. وعن الحسن أنه قال: أدخلني مدخل صدق الجنة، وأخرجني مخرج صدق من مكة. وقيل: أدخلني في طاعتك وأخرجني من المناهي. وقيل معناه: أدخلني حيثما أدخلتني بالصدق وأخرجني بالصدق، أي لا تجعلني ممن يدخل بوجه ويخرج بوجه،
فإن ذا الوجهين لا يكون آمنا ووجيها عند الله. ووصف الإدخال والإخراج بالصدق لما يؤول إليه الخروج والدخول من النصر والعز ودولة الدين، كما وصف كما وصف كما وصف القدم بالصدق، فقال أن لهم قدم صدق عند ربهم، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. قال مجاهد: حجة بينة. وقال الحسن: ملكا قويا تنصرني به على من ناوأني، وعزا ظاهرا أقيم به دينك. فوعده الله لينزعن ملك فارس والروم وغيرهما فيجعله له. قال قتادة: علم النبي صلى الله عليه وسلم أن لا طاقة له بهذا الأمر إلا بسلطان نصير، فسأل سلطانا نصيرا كتاب الله وحدوده وإقامة دينه. قوله عز وجل: وقل جاء الحق يعني القرآن، وزهق الباطل أي ذهب الشيطان. قال قتادة وقال السدي: الحق الإسلام والباطل الشرك. وقيل الحق عبادة الله والباطل عبادة الأصنام. إن الباطل كان زهوقا ذاهبا، يقال زهقت نفسه أي خرجت. عن عبد الله قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وحول البيت 60 و300 نصب، فجعل يطعنها بعود في يده ويقول: جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قوله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم ورغبه بقيام الليل بعد الصلوات المكتوبات، والحث له ولأمته من بعده، كما ورد في صحيح مسلم عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل: أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟ قال: صلاة الليل. والهجود في اللغة يطلق على النوم، ومنه قول الشاعر: هجدنا فقد طال السرى. وقال ابن قتيبة: تهجدت أي سهرت، وهجدت أي نمت. وقال ابن الأنباري: التهجد بمعنى التيقظ والسهر. واللغويون يقولون هو من حروف الأضداد، يعني الذي يدل على معنيين متقابلين. يقال للنائم هاجد ومتهجد، وكذلك للساهر. وقال الأزهري: المعروف من كلام العرب أن الهاجد هو النائم. ثم رأينا أن في الشرع يقال لمن قام من النوم إلى الصلاة إنه متهجد، فوجب أن يحمل هنا على أنه سمي متهجدا لإلقائه الهجود عن نفسه، كما قيل للعابد متحنث لإلقائه الحنث عن نفسه وهو الإثم. ويقال رجل متحرج أو متأثم، يعني الذي يلقي الحرج والإثم عن نفسه. والتهجد ما كان بعد نوم، قاله علقمة والأسود وإبراهيم النخعي وغير واحد من المفسرين، وهو المعروف في لغة العرب. وكذلك ثبت في الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتهجد، يعني يقوم بعد نومه. قد ورد ذلك عن الصحابة، عن عائشة وابن عباس وغير واحد من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم أجمعين. قال الحسن البصري: هو ما كان بعد العشاء، ويحمل على ما بعد النوم. وقوله جل وعلا نافلة لك، اختلف المفسرون في معناها، فقيل معناها أنك مخصوص بوجوب ذلك وحدك، فجعلوا قيام الليل واجبا في حقه دون الأمة، كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله.
وهذا مروي عن ابن عباس، واختاره الإمام ابن جرير رحمه الله. وقيل إنما جعل قيام الليل في حق النبي صلى الله عليه وسلم نافلة، لأنه قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، وغيره من الأمة إنما تكفر عنه صلوات النوافل الذنوب التي عليه. وقوله جل وعلا عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا هو وعد من الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم أن يكون له المقام المحمود، المقام الرفيع دون سائر الخلائق أجمعين. فكل عسى كما قال ابن عباس رضي الله عنهما كل عسى في القرآن واجبة، لأن الله عز وجل لا مكره له سبحانه. إذا قال الله عسى فإنه يتحقق. نحن نقول عسى فلان يأتي، نرجو يعني أن يأتي، لكن الله عز وجل إذا قال عسى فإنه أمر يتحقق. فكل عسى كما قال ابن عباس رضي الله عنهما في القرآن واجبة. فهنا يقول ربنا تبارك وتعالى مبشرا نبيه صلى الله عليه وسلم أنه سيكون له المقام العظيم الرفيع، المقام الذي لا يقومه أحد غيره، وهو المقام المحمود. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال أكثر أهل التفسير أن المقام الذي يقومه النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، المحمود الذي يقومه النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة والذي وعد به من ربه سبحانه، هو مقامه صلى الله عليه وسلم للشفاعة للناس، ليريحهم ربهم من عظيم ما هم فيه من شدة ذلك اليوم. قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية، قال قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا له تشريفات يوم القيامة لا يشركه فيها أحد، وتشريفات لا يساويه فيها أحد، فهو أول من تنشق عنه الأرض ويبعث راكبا إلى المحشر، وله اللواء الذي آدم فمن دونه تحت لوائه، وله الحوض الذي ليس في الموقف أكثر واردا منه، وله الشفاعة العظمى عند الله ليأتي لفصل القضاء بين الخلائق، وذلك بعدما يسأل الناس آدم ثم نوحا ثم إبراهيم ثم موسى ثم عيسى، فكل يقول لست لها، حتى يأتوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيقول أنا لها أنا لها. وقد جاءت أحاديث كثيرة تشير إلى هذا المقام العظيم لنبينا صلى الله عليه وسلم. وقد جاء عند البخاري من حديث جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. وكذلك أحاديث الشفاعة بين الخلائق الذي ينفرد بها نبينا صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الصحيحين وغيرهما حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه، فنهس منها نهسة ثم قال: أنا سيد الناس يوم القيامة، وهل تدرون مما ذلك؟ يجمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد يسمعهم الداعي وينفذهم البصر، وتدنو الشمس فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون، فيقول بعض الناس لبعض: ألا ترون إلى ما أنتم فيه؟ ألا ترون إلى ما قد بلغكم؟ ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم عز وجل؟ فيقول بعض الناس لبعض: أبوكم آدم. فيأتون آدم فيقولون: يا آدم أنت أبو البشر، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه
وأمر الملائكة فسجدوا لك، فاشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول آدم: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإنه نهاني عن الشجرة فعصيت نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى نوح. فيأتون نوحا فيقولون: يا نوح أنت أول الرسل، أنت أول الرسل إلى أهل الأرض، وسماك الله عبدا شكورا، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول نوح عليه السلام: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإنه كانت لي دعوة على قومي، نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى إبراهيم. فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقولون: يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترانا ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، فذكر كذباته: نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى موسى. فيأتون موسى فيقولون: يا موسى أنت رسول الله، اصطفاك الله برسالاته وبكلامه على الناس، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول لهم موسى عليه السلام: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإني قتلت نفسا لم أؤمر بقتلها، نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى عيسى. فيأتون عيسى فيقولون: يا عيسى أنت رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، كلمت الناس في المهد، فاشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول لهم عيسى: إن ربي اليوم قد غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، ولم يذكر ذنبا، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى محمد. فيأتونني فيقولون: يا محمد أنت رسول الله وخاتم الأنبياء، غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فاشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه، ألا ترى ما قد بلغنا؟ فأقوم فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لربي عز وجل، ثم يفتح علي ويلهمني من محامده وحسن الثناء عليه ما لم يفتحه على أحد قبلي. فيقال: يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. فأقول: يا ربي أمتي أمتي، يا ربي أمتي أمتي، يا ربي أمتي أمتي. فيقال: يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة، وهم شركاء الناس فيما سواه من الأبواب. ثم قال: والذي نفس محمد بيده لما بين مصراعين من مصارع الجنة كما بين مكة وهجر، أو كما بين مكة وبصرى. وقال ابن جرير: حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن داود بن يزيد عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سئل عنها فقال: هي الشفاعة. وكذلك روى الإمام أحمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، قال: هو المقام الذي أشفع لأمتي فيه. وقال أبو داود الطيالسي: قال حدثنا يحيى بن سلمة بن كهيل عن أبي الزهراء عن عبد الله قال: ثم يأذن الله عز وجل في الشفاعة، فيقوم روح القدس جبريل، ثم يقوم إبراهيم خليل الله، ثم يقوم عيسى وموسى. قال أبو الزهراء: لا أدري أيهما قال. ثم يقوم نبيكم صلى الله عليه وسلم رابعا فيشفع، لا يشفع أحد بعده أكثر مما شفع، وهو المقام المحمود الذي قال الله عز وجل فيه: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما: هذا المقام المحمود مقام الشفاعة. وكذا قال ابن أبي نجيح عن مجاهد، وقاله الحسن البصري رحمه الله. فهذا المقام المحمود مقام عظيم للنبي صلى الله عليه وسلم، ومنزلة شريفة كبيرة الله عز وجل خص نبينا بها يوم القيامة أمام الأشهاد جميعا. ثم قال تبارك وتعالى: وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. في هذه الآية الكريمة يرشد ربنا سبحانه نبيه صلى الله عليه وسلم أن يدعو بهذا الدعاء العظيم الجامع لكل خير، بأن يدخله المدخل الصالح الصادق، ويخرجه المخرج الصالح الصادق، فيحصل له الخير في كل مداخله ومخارجه. وحين تكون مداخل الإنسان ومخارجه صالحة صادقة فإنه يتم له الخير أجمعه ويبعد عن الشر أجمعه. فيا لله كم جمع هذا الدعاء من الخيرات وباعد من الشرور والمنكرات والمكروهات. والمفسرين في المراد بهذا المدخل والمخرج أقوال كثيرة، حتى عدها بعضهم 11 قولا، لكن الأشهر منها 5. أحدها: أدخلني المدينة مدخل صدق وأخرجني من مكة مخرج صدق. فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بأن يدعو بهذا الدعاء ويقول هذا الدعاء وهو في مكة، لم يهاجر المدينة بعد. أحد هذه الأقوال: المدخل هو المدينة والمخرج هو من مكة، كما قاله ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة ثم أمر بالهجرة فنزلت عليه هذه الآية. وإلى هذا المعنى ذهب الحسن البصري رحمه الله وقتادة وسعيد بن جبير وابن زيد. والثاني: أدخلني القبر مدخل صدق وأخرجني منه مخرج صدق. فإن الإنسان لا بد أن يدخل القبر ويخرج منه، فله مدخل ومخرج، وهذا مروي عن ابن عباس. والثالث: أدخلني المدينة وأخرجني إلى مكة، يعني أدخلني المدينة في الهجرة ثم أخرجني إلى مكة لفتحها، يعني وهذا مروي عن ابن عباس أيضا. الرابع: أدخلني في النبوة والرسالة وأخرجني منها مخرج صدق، يعني قائما بحقها وما أمرتني به من البلاغ. والخامس: أدخلني في طاعتك وأخرجني منها، أي سالما غير مقصر في أدائها، وهذا مروي عن عطاء. وأشار الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله إلى أن القول الأول هو الأشهر، يعني وهو ما هو القول الأول؟ أنه يدخل مدينة، يخرج من مكة ويدخل المدينة. وقال الحسن البصري رحمه الله في تفسير هذه الآية: إن كفار أهل مكة لما ائتمروا برسول الله صلى الله عليه وسلم وأرادوا أن يقتلوه أو يطردوه أو يوثقوه، وأراد الله قتال أهل مكة، أمره أن يخرج إلى المدينة، فهو الذي قال الله عز وجل في ذلك: وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. وقال قتادة: وقل ربي أدخلني مدخل صدق يعني المدينة، وأخرجني مخرج صدق يعني مكة. وكذا قال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم، وهذا القول هو الأشهر من الأقوال كما قاله الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله. لكن من الأرجح أن يقال أن كل مدخل ومخرج أدخله الله نبيه صلى الله عليه وسلم وأخرجه، أدخله الله نبيه صلى الله عليه وسلم وأخرجه، فهو داخل في المقصود من الآية، فيدخل في ذلك
خروجه من مكة ودخوله المدينة وخروجه لكل غزوة غزاها ومن بعدها دخوله المدينة، بل كل خروج ودخول للنبي صلى الله عليه وسلم فهو مشمول بهذا الدعاء، وذلك لأن الله سبحانه ما أمر نبيه أن يدعو بهذا الدعاء إلا ليستجيب له بما دعا، وكذلك كل دعاء أرشد الله عباده المؤمنين إليه فهو حري بالإجابة، فما أرشد الله إليه إلا ليستجيب لمن دعا به، وهذا من عظيم فضله ومنته، فلتتفطنوا لذلك رحمني الله وإياكم. الدعاء الذي يأمر الله عز وجل به دعاء عظيم، وهذا دعاء قد أمر الله عز وجل نبيه به، وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، وأيضا يدعو الإنسان به، فإنه دعاء عظيم ليس يدعو الإنسان به، يقول ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وقد أمر الله تعالى رسوله أن يسأله أن يجعل مدخله ومخرجه على الصدق، فقال تعالى: وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وأخبر عن خليله إبراهيم عليه السلام أنه سأله أن يهب له لسان صدق في الآخرين، فقال: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. وبشر عباده بأن لهم عنده قدم صدق ومقعد صدق، فقال تعالى: وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. وقال جل وعلا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. نسأل الله من فضله. فهذه 5 أشياء: مدخل الصدق ومخرج الصدق ولسان الصدق وقدم الصدق ومقعد الصدق، كلها في الصدق، فالصدق أمره عظيم وشأنه كبير، وأنبياء الله عليهم الصلاة والسلام وأتباعهم موصوفون بالصدق، والذي جاء بالصدق وصدق به. ومن علامات الصدق قال الإمام القيم أيضا: ومن علامات الصدق طمأنينة القلب إليه، ومن علامات الكذب حصول الريبة، كما في الترمذي مرفوعا من حديث الحسن بن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. فجعل الصدق مفتاح الصديقية ومبدأها، وهي غايته، فلا ينال درجتها كاذب البتة، لا في قوله ولا في عمله ولا في حاله، ولا سيما من كذب على الله وعلى رسول الله في أسماء الله وصفاته، ونفى ما أثبته الله عز وجل أو ما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم. وقوله: واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، السلطان هنا اسم مصدر، ويمكن حمله على الحجة أو الملك والقوة التي يزع بها الناس، كما أثر عن الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه قال: إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. ومعناه إن الناس يرتدعون بالسلطان وبالقوة، من الناس من لا يرتدع إلا بالقوة والسلطان، فلا تنفع معهم زواجر القرآن، إنما ينفع معهم العقاب الذي يوقعه السلطان عليهم إذا خالفوا أمر الله عز وجل. وقال قتادة: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم علم أن لا طاقة له بهذا الأمر إلا بسلطان، فسأل سلطانا نصيرا لكتاب الله ولحدود الله ولفرائض الله ولإقامة دين الله، فإن السلطان رحمة من الله جعله بين أظهر عباده، ولولا ذلك لأغار بعضهم على بعض فأكل شديدهم ضعيفهم. قال الحسن البصري في تفسيرها: وعده ربه لينزعن ملك فارس وعز فارس ولا يجعلنه له،
وكذلك ملك الروم وعز الروم ولا يجعلنه له. وقال مجاهد سلطان النصيرة حجة بينة، وقد مضت سنة الله عز وجل في تأييد رسله بالسلطان والغلبة، كما قال جل وعلا لموسى قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكم الغالبون. وقال الإمام الحافظ ابن كثير واختار ابن جرير قول الحسن وقتاده وهو الأرجح، لأنه لا بد مع الحق من قهر لمن عاداه وناوأه، ولهذا قال سبحانه وتعالى لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. وفي الحديث إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. هذا أثر يعني مروي عن عثمان رضي الله عنه وأيضا يروى عن عمر كذلك. وقوله تعالى من لدني من ايش؟ من لدنك سلطانا نصيرا. من لدنك، اللدن لدن ولدى كل منهما ظرف للزمان والمكان ومعناه عند، ومنه قوله تعالى ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. لدي لدن ولدي كلاهما ظرف للزمان والمكان للمكان، وأيضا يقال عن المكان كما يقال عن الزمان إنما الصبر لدن ولدى وعند، كذلك كلها ظروف للمكان وتقال عن الزمان كما في الحديث إنما الصبر عند الصدمة الأولى. لكن لدن هنا تدل على شدة الخصوصية، فالمتأمل لورودها في الآيات يخلص بهذه النتيجة، وأن ورودها في القرآن يدل على الخصوصية، ولذلك كثر ورودها في الدعاء كما قال تعالى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوله تعالى هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وقوله تعالى إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وكما في الآية التي نحن بصددها وهي قوله تعالى واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، وهي بلا ريب من الدعاء والمناجاة، لأنه يدعو، الله عز وجل أمر نبيه أن يدعو وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ولما كان العلم الذي علمه الله الخضر عليه السلام علما خاصا عبر عنه بلدن، والرحمة عبر عنها بعند كما في قوله تعالى فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. والنصير هو فعيل بمعنى فاعل، صيغة مبالغة، فعيل بمعنى فاعل ناصر يعني. وقال ثم قال ونقف على قول الله عز وجل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.